السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. كما كتشاهدوا كل مرة كنجي لهاد المنطقة كندهش من جمال الرباط وسلا على ضفاف واد أبي رقراق، المنصة المائية الجديدة بين ماكدونالدز والمسرح محمد السادس وفندق الدوريز وحتى البرج محمد السادس، ولات اليوم نقطة جذابة لكل العائلات والزوار. الناس كيجيو ياخذوا صور تذكارية ويستمتعوا بالجو هادئ، المناظر ساحرة والاجواء عائلية مليانة في فرح والطاقة ايجابية. هاد الفيديو خليته لكم باش تعيشوا معايا هاد اللحظة وتشوفوا بنفسكم الجمال ديال بلادنا المغرب، الحمد لله. شكرا للمتابعين الاوفياء ديال القناة شوف واستفيد، ديما معكم باجمل جولات واحلى مناظر. ما بغيتش نطول عليكم بزاف، بغيت نخليكم نتوما تكتشفوا الفيديو وتشاهدوا الجمال ديال مدينة الرباط وكورنيش سلا الجديد، وانتوما اللي تقولوا لي في التعليقات ديالكم كي جاكم هذا المنظر هذا وكيفاش حسيتوا وشنو بالكم تغير في المنطقة. ونخليكم مع الفيديو. تحية كبيرة، كنتمنى من الله اللي يدخل عندي ويشاهد الفيديو ما تبخلش علينا بواحد ال like وشي اشتراك في القناة وشي partage مع جميع الاصدقاء، فضلا منك وجزاك الله خيرا. وإلا حبيتي دير لنا واحد ال commentaire مرحبا، ونخليكم اخويا مع الفيديو تمتعوا ليا مع راسكم في هذه المنطقة الرائعة في مدينة سلا الرباط. ومرحبا بكم في الرباط سلا، وشكرا لكم، ونتلاقاو في اخر الفيديو. تحية كبيرة لكم.